السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بالجميع. إذا بعد أن انتهينا من مقارنة الأعداد الكسرية donc la comparaison des nombres en écriture fractionnaire، الآن سنمر إلى العمليات على هذه الأعداد. Donc on va passer aux opérations sur ces nombres qui sont en écriture fractionnaire. Alors on va commencer par l'addition et la soustraction. غنبداو بالجمع والطرح، ومن بعد في لا فيديو الجايه ان شاء غنديرو لا ملتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون. الوغ لا بروميير ريغل هنايا نورمالمون كاينين دو ريغل، وحده بور لاديسيون والثانيه بور لا سوستراكسيون، ولكن غندمجهم بجوج في واحد لا ريغل. الوغ بور اديسيوني لي فراكسيون ou bien des fractions qui ont le même dénominateur, on additionne les numérateurs et on garde le dénominateur. هذا بالنسبة للاديسيون. نعاود نشرحها بالعربية. باش نجمعو pour additionner، باش نجمعو des fractions qui ont le même dénominateur. donc باش نجمعو des fractions اللي عندهم نفس dénominateur نفس المقام، كنجمعو les numérateurs، كنجمعو البسطين مثلا، et on garde le dénominateur، وكنحتفظو بالمقام، كنحتفظوا بالمقام. هذا في الحالات إلا عندنا نفس المقام. طيب هذا بالنسبة للاديسيون. alors pour la soustraction بالنسبة للطرح، pour soustraire des fractions qui ont le même dénominateur اللي حتى هما عندهم نفس المقام، donc on soustrait. هنا في هذه الحالة ما نقولوش on additionné حيت كنهضروا على soustraction، donc غنقولوا on soustrait les numérateurs et on garde le dénominateur. نترجمها بالعربية. donc باش نديروا الطرح، باش نطرحوا des fractions qui ont le même dénominateur اللي عندهم نفس المقام، كنطرحوا les numérateurs، كنطرحوا البسطين وكنحتفظوا بالمقام. donc ناخذوا des exemples باش نوضحوا مزيان هاد لا ريغل. جو بونس راه ديجا نتوما قريتوها في السادس، جمع وطرح ديال الاعداد الكسريه اللي عندها نفس المقام. بكل بساطه كنحتفظوا بالمقام وكنجمعوا البسطين او كنطرحوهم في حاله الطرح، في عمليه الطرح. دونك الا خدينا هاد لي زيكزامبل، عندنا هنايا 1 sur 2 بلس 7 sur 2، دونك عندنا لو ميم دينوميناتور اللي هو 2. في هاد الحاله شنو غنديرو؟ غنجمعوا البسطين، donc on additionne les numérateurs et on garde le dénominateur. donc غنجمعوا البسطين 1 زائد 7 ونحتفظوا بالمقام. كان المقام عندنا هو 2، احتفظنا به. دونك اتونسيون هنا ما كنديروش المقام زائد المقام، لا، الا عندنا نفس المقام كنحتفظوا بالمقام. نفس العدد اللي عند هذا لي دو فراكسيون كنحطوه هنايا في المقام. دونك وكنجمعوا غير البسطين فقط. الوغ 1 بلس 7 صافي 8، دونك لي دينوميناتور سي 2. دونك هكا كنحصلوا على لا سوم ديال هاد لي دو فراكسيون. بي 4 sur 3 plus 21 sur 3. دونك نفس الشيء عاوتاني هنا عندنا ميم دينوميناتور، دونك غنحتفظوا بهاد لو دينوميناتور وغنجمعوا لي نيميراتور. 4 plus 21، voici 4 plus 21 on obtient 25 sur 3. نفس الشيء بالنسبة للطرح، دونك هنا عندنا 6 sur 5 moins 2 sur 5، وعندنا نفس المقام. غنحتفظوا بالمقام وغنطرحوا les numérateurs. donc 6 moins 2 ça fait 4 sur 5. ok, donc 6 moins 2 sur 5 c'est 4 sur 5. ونفس الشيء بالنسبة لو quatrième exemple، عندنا هنا 2021 sur 59 moins 21 sur 59. donc le même dénominateur، عندنا نفس المقام. alors غنحتفظوا به ونديروا الطرح ديال لي نيميراتور. 2021 moins 21 sur 59. on obtient 2000 sur 59. إذا القاعدة سهلة وبسيطة. إلا عندنا عددين كسرين لهما نفس المقام وبغينا نديرو الجمع ديالهم ولا الطرح ديالهم، بكل بساطة كنحتفظوا بالمقام وكنجمعوا البسطين، هذا في حالة الجمع، أو كنطرحوا البسطين إلا كانت العملية هي عملية الطرح. الوغ غتاخدو هاد ليكزرسيس
تحاولوا معاهم كان تجاوبوا عليه. واحد ليكزارسيس سامبل. دونك عندكم هنا دي فراكسيون à additionner ou soustraire. Donc 7 sur 6 plus 3,4 sur 6 عندهم même dénominateur. اشنو غديروا؟ نفس الشيء هنا عاوتاني soustraction ديال 9 sur 5 moins 4,5 sur 5 عندهم même dénominateur. دونك اطبقوا هاد لا ريغل دابا اللي قريناها. اوكي. الوغ غتوقفوا الفيديو راه تما تجاوبوا على التمرين وندوزو ان شاء الله لا سويت. اوكي. ما غاديش نصحح معكم هاد التمرين حيت ساهل بسيط جدا، ما فيش حاجه صعيبه. بكل بساطه كتحتفظ بالمقام باللو دينوميناتور وكتعاملوا مع لي نيميراتور صافي. دونك عندكم الجمع غتجمعوا لي نيميراتور وعندكم الطرح غتطرحوا لي نيميراتور وديروا الكالكول ديالكم وصافي. اوكي. الوغ من بعد هاد ليكزارسيس غندوزو الحاله ديال الا ما عندناش ميم دينوميناتور. دونك حيت ماشي دائما لي نون فراكسيون كيكون عندهم ميم دينوميناتور، كاينين الحالات اللي كيكونوا مختلفين. فهاديك الحاله ديال مختلفين اشنو غنديروا فيها؟ الوغ باش نجاوب على هذا السؤال غنستعملوا هاد لا ريغل pour additionner deux fractions dont les dénominateurs sont différents. On les écrit au même dénominateur et on applique la règle 1. La règle 1 بمعنى هاد القاعده اللي درنا في البدايه ديال الفيديو. اوكي. دونك الا بغينا نجمعوا pour additionner deux fractions dont les dénominateurs sont différents. إلا بغينا نجمعوا deux fractions اللي مختلفين في الدينوميناتور دونك sont différents. هاد لي دينوميناتور ديالهم sont différents. اشنو كنديروا؟ on les écrire بمعنى كنكتبوهم au même dénominateur بمعنى كنوحدوا لهم المقام بكل بساطه et on applique la règle 1. on utilise la règle 1. اوكي. اذا بكل بساطه الا عندنا عددين كسرين بغينا نجمعوهم وعندهم دينوميناتور مختلفين دونك خصنا نوحدوا المقام. اوكي. ونفس الشيء بالنسبه لا سوستراكسيون راه درتها هنا entre parenthèses. donc pour soustraire deux fractions dont les dénominateurs sont différents on les écrit au même dénominateur et on applique la règle 1. donc نفس الشيء بالنسبه للطرح كذلك حيت الجمع والطرح بالنسبه لي نومبر اون écriture fractionnaire متشابهين، نفس القاعده كنستعملوها. اذا بكل بساطه الا عندنا لي دينوميناتور اللي هما المقامين الا عندنا لي دينوميناتور سون ديفيرون خاصنا نوحدوا المقام باش نحصلوا على لو ميم دينوميناتور ونقدروا ديك الساعه نستعملوا لا ريغل 1. اوكي. الوغ ناخذوا كيلكو زيكزامبل باش نوضحوا مزيان هاد لا ريغل. الوغ هنا عندنا بروميير اكزامبل 3 sur 2 plus 5 sur 4. دونك كما كتلاحظوا ما عندناش ميم دينوميناتور. الوغ باش نجمعوا هاد لي دو فراكسيون خاصنا نوحدوا المقامات ديال هاد لي دو فراكسيون. الوغ المقام الموحد هنايا هو 4. كاين اللي غيقول 8 هي صحيح 8 حيت الا درنا 2 فوا 4 راه غتعطينا 8 ولكن سي با لا بين de multiplier 2 fois 4 pour avoir 8. Donc il suffit tout simplement de multiplier ce dénominateur fois 2. Donc يكفي أنه فقط نضربوا هذا المقام في جوج باش نحصلوا على 4 اللي كاين عندنا في المقام ديال العدد الكسري الثاني. اوكي. غير الا ضربنا هذا المقام في جوج ما ننساوش البسط ديالو حتى هو نضربوه في نفس العدد. اوكي. باردون. دونك في هذه الحاله الا كان عندنا احد المقامين مضاعف للاخر بكل بساطه كنخدموا غير على هذاك المقام اللي صغير كنضربوا في هذاك العدد اللي خصنا نضربوا عليه باش نحصلوا على هذاك المقام اللي كبير وما ننساوش كذلك البسط ديالو نضربوه في نفس العدد. هذا العمليه في توحيد المقام راه كنا درناها في الكومباريزون دو نومبر اون écriture fractionnaire حتى هي درناها. اوكي. الوغ صافي دونك هذا 3 sur 2 ضربنا النيميراتور فوا 2 ودينوميناتور فوا 2 وحصلنا على لو ميم دينوميناتور اللي هو 4. دونك 3 فوا 2 هي 6 2 فوا 2 هي 4. دونك بهذه الطريقه حصلنا على لو ميم دينوميناتور بمعنى وحدنا المقام. الوغ غنحتفظوا بالمقام ونجمعوا لي نيميراتور. دونك 6 بلس 7 qui est égal à 11 donc sur 4. donc 6 plus 7 pardon 6 plus 5 sur 4 c'est 11 sur 4. نفس الشيء بالنسبه ل deuxième exemple. غير هنا عندنا les deux dénominateurs sont différents
و 5 ماشي multiple de 3. دونك هنايا نورمالمون خصنا نوحدو المقام بالطريقة العادية، بمعنى غنطبقو القاعدة ديال توحيد المقام بصفة عامة. الوغ باش نوحدو المقام هنايا غنديرو غناخدو لا بروميير فراكسيون، غنضربو النيميراتور ديالها في 3 و الدينوميناتور فوا 3، و لا دوزيام فراكسيون غنضربو النيميراتور ديالها في 5 و الدينوميناتور ديالها حتى هو في 5. دونك 7 fois 3 sur 5 fois 3 plus 5 fois 2 sur 5 fois 3. وكتلاحظوا هذه هكا باش كنحصلوا على لو ميم دينوميناتور 5 fois 3 5 fois 3. غير كما قلنا باش ملي كنضربوا الدينوميناتور في واحد النومبر باش ما نبدلوش لا فراكسيون ولا لو نومبر، خصنا نضربوا لو دينوميناتور حتى هو في لو ميم نومبر. اوكي، داكشي علاش ما كنكتفيوش غير بضرب المقام. مثلا هنا نضربوا غير 5 في 3 ونضربوا 3 في 5 باش نوحدو المقام. باش ما نبدلوش هاد لي فراكسيون خصنا حتى البسط نضربوهم في لي ميم نومبر. دونك ضربنا هاد المقام في 3 خص حتى البسط ديالو نضربوه في 3. اوكي، باش هاد العدد كيساوي هذا. هاد العددين راه متساويين دابا، ما بدلناش. الا ضربنا النيميراتور والدينوميناتور في نفس العدد راه ما كنبدلوش هاد لا فراكسيون. كيتبدل النيميراتور والدينوميناتور، ولكن لو كوسيون كي ريبريزونت هذا لا فراكسيون بيان الخارج اللي كتمثل هاد لا فراكسيون راه ما تبدلش، كيبقى هو. نفس الشيء هنايا. دونك عندنا 2 sur 3. حنا الهدف ديالنا نحصلوا على لو ميم دينوميناتور اللي هو 5 fois 3. دونك غنضربوا 3 fois 5 وما ننساوش النيميراتور حتى هو نضربوه في 5. دونك كنحصلوا على 3 fois 7 هي 21 sur 15. 3 fois 5 15. وهنايا 5 fois 2 هي 10. 5 fois 3 c'est 15. دونك حصلنا على لو ميم دينوميناتور اللي هو 15. غنحتفظوا به ونجمعوا لي نيميراتور 21 plus 10 اللي هي كتساوي 31 sur 15. فوالا. دونك لا ميم شوز بالنسبه لي دو زوتر اكزومبل. دونك هنا عندنا غير لا سوستراكسيون، ولكن نفس الطريقه كنوحدو المقام بكل بساطه، وكتكون العمليه وصافي. الفرق في العمليه. دونك هنا غنستعملو ناقص حيت عندنا عمليه ديال الطرح. الوغ هنا المقامين عاوتاني مختلفين 9 و 3. غير عاوتاني كنلاحظوا بلي راه 9 من المضاعفات ديال 3. دونك 9 est un multiple de 3. دونك الا كان احد المقامين مضاعف للاخر، هنا بكل بساطه كنخدموا غير على الصغير فيهم. الصغير فيهم اللي هو مثلا هنا 3 خصنا نضربوه في شحال باش نحصلوا على 9. دونك هنا خصنا نضربوه في 3. وإلا ضربنا المقام في 3 خصنا نضربو البسط ديالو حتى هو في 3 باش هاد 3 sur 4 ولا 4 sur 3 ما تبدلش. اوكي، كتبقى هي. دونك هي اللي درت هنايا 4 fois 3 و 3 fois 3، وهكا حصلنا على لي ميم دينوميناتور اللي هما 9. اوكي صافي. دونك كنحتفظوا بالمقام ونديرو الطرح ديال لي نيميراتور 18 moins 12 on obtient 6 sur 9. ونفس الشيء بالنسبة للمثال الأخير. إذا باختصار إلا بغينا نجمعو دو نومبر اون إكريتور فراكسيونير اللي ما عندهمش ميم دينوميناتور، خاصنا نوحدو لهم المقام، وديك الساعة صافي ملي كنوحدو المقام كنحتفظو به كنجمعو لي نيميراتور. اوكي، دونك غتاخدو هاد ليكزارسيس دابليكاسيون تخدمو عليه وتابليكيو هادشي اللي قلنا دابا، طبقوا هاد القاعدة. دونك كتوحدو المقام وكتجمعوا البسطين في حالة الجمع، ولا كتطرحوهم في حالة عملية الطرح. دونك ما غاديش نصحح معكم هاد ليكزارسيس حيت بانت لي لا فيديو راه طوالت. دونك غنكتفي غير بهادشي اللي جا البركة، وراه انا تايق فيكم بلي راه غتجاوبوا عليه صحيح ان شاء الله. دونك ديروا مجهود وحاولوا ما امكن تجاوبوا عليه ان شاء الله.